Limite سداسي بزاف. كيف عرفت انا كنا نصلوا في العصر؟ باينة. كيف باينة؟ اسمع اسمع، راك شوف ذاك السيد من يشوف يسمع في الغناء. والله غاصة عندك خاطر toujours يسمع داير كيف يسمع في الموسيقى. ربي يهديه. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. ياسين والقرآن الحكيم. اسمع، راك شوف دوك الزوج راهم رايحين هي وين راهم يخمموا باش يسوقوا دار. باينة، ها ورا قعدتهم تخوف. والله قعدتهم ماشي مليحة تاع مافيا. باينة. الواحد راه الحمد لله، واحد راه يصلي خاطيه المشاكل مع القراية. والله الحمد لله رانا هايلين. والله رانا لاباس. شوف اكرم ذاك اخينا ذاك ظل يصلي بصح تشوفوا له يهدر مع يهدر مع طفله زعما طايح علينا انسان متقي. راك تشوف في poste منا direct برا. هاك صاحبي.